يلا وليدي يلا قوم امشي وياي. وين يابا نروح؟ لك شنو وين؟ نطلع على باب الله، بلكي نصيد لنا سبية ونبيعها ونسوي لنا كم فلس. صار يابا صار. وليدي انا اريدك تمشي وياي وين ما اروح. ليش؟ حتى تتعلم وتصير داعشي باب اول سوبر ستار. يابا يابا لقيته، هي انا خل نصيده خل نصيده. عافية بوليدي عافية. وينها؟ هاي قبالك، شنو ما تشوف؟ تشوف؟ الله يطيح حظك، هي هاي سبية لو بيبيه؟ هاي اذا تنطي فوقها فلوس ما حد ياخذها. ولك عوفه عوفه، خل نمشي امشي. ولا يهمك يابا، تعال شوف لقيت، هو هذا بيت القصيد. وينها وينها؟ يابا ما تشوف؟ كلبت تشوفه. ولك يا طيح الحظ، هذا قرد. اي يابا، مو امي تقول الانسان اصله قرد، فاذا اخذنا هاي القردة وربيناها بلكي تكبر وتصير خوش سبية ونبيعها. الانسان اصله قرد، امك تقول مو؟ هاي امك تحكي على روحها. امشي امشي. لقيتها لقيتها، هي هاي السبية الزينة. هجوم. هجوم. وقف. شو وقف هيدي؟ مكانك، وقف مكانك. دخيل الله، مين انتن؟ سكتي، لا تحكين ولا كلمة ولا حرف. شو بدكم مني؟ شيل ايدك، فتح رجلك، بوز البطة، بوز السمكة، سيلفي. يابا يابا خلنا ناخذها للبيت وباكر نروح نبيعها، هاي تجيب لنا هسه بالقليل 15 ورقة. لا وليدي لا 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 لا، انا اقول ناخذ هاي البنية للبيت ونبيع امك حتى لو بورقة. مو هواي ورقة.